بمناسبة اقتراب عيد الاضحى، انا جبت لكم واحد الفيديو ديال اسهل طريقه كيفاش تقطعوا الخروف ديال العيد، طريقه اللي هي سهلة وبسيطة كما غتشاهدوا في هذا الفيديو هذا. كما لاحظوا، حاولوا ديروا حفظ الفيديو باش يبقى عندكم، باش لربما تحتاجوه واش تقطعوا الخروف العيد ديالكم. هانتوما شوفوا، اجي نوريكم كيفاش تقطعوا الحولي. واش كضحك علينا خويا ولا كيفاش؟ حتى المغاربة فينا هما صاحبي اللي غادي يقطعوا الحولي بعدا. تهضر مع الطبقة اللي لاباس عليها ولا اللي بحالنا؟ حنا شرينا الحولي بعدا، وصلنا ليه، عاد نشوفو كيفاش نقطعوه. طريق الحولي عرفتي دابا شحال واصل ولا ما عرفتيش؟ حتى الا شريتي كاع شري ب60 70 80، شري بحال المشا، شد موخشي بحال هكاك في الثلاجة. اش غتقطعو نتا كاع؟ ما توريناش كيفاش نجيبو الفلوس، كيفاش زعما نبدلو هاد العقلية ديال اللي كيسمسرو فينا، ديال الشناقه. شي طريقه بحال هكا زعما توريهاش لينا. الله يسمح ليك انت صاحبي، يلاه تهلا.